صباح الخير والعافية عليكم حبايب قلبي، ونرجع وياكم بيوم جديد وفيديو جديد من قناة عالم الطيور والعلاجات. حبايب قلبي، وهاي أبطالنا جاهزين. هسه راح أقطع أصعدني من فوق وأرجع لكم حبايب قلبي. رجعت وياكم حبايب قلبي وذني ما لحقت الحين. خلي طير البقية. ما قاعد أصعد الدرج، ما يشوفون إلا هالجن. يوم الجو حيل وغرة، ماكو هوا. يا الله، يلا التمن. هو باي الكاميرا. لا اله الا الله. هاي ليش الكاميرا هيك اليوم؟ استغفر الله. هذا مضبطها من البارحة. هذا حبايب قلبي. هذا النيج، وهذا غريب. شوفوا هذا حاطنها. اي والله غريب هذا. هذا نيش نزله. هذا النيش. احد المتابعين حبايب قلبي، تحياتي لك حسوني حبيبي. واحد كاتب يقول لي يمي كلها حروب، يطيرون حمر وبيض. شذيب حبيب قلبي. هان همين هسه همين يمي اصدقائي، بس يعني الطير اذا راح هذا هو، يعني الطير الى بعد انتهى الموضوع. فيا حبيب قلبي قوي قلبك وذب حمر، وقع 2 3 مو اشكال، بس تثبت لك مجموعة حلوة حبيب قلبي. تحياتي لك حسوني. ذب حمر ماكو احلى من الطيار الحمر حبيبي. شذب الذب بيض ما، هاي بالنسبة لي بيض ما، يعني قصدي ما ارغب لهن مثل الحمر. الطيار الحمر حلو ومرتب. ذب حمر ولا تخاف حبيب قلبي حسوني، وقوي قلبك. جيب لك مخاليف فرخات، شوف لك وطير وبراحتك. سان مو كلها طير يمي عادي. هاي دا خرج والحمد لله. وقع 1 2 3 مو اشكال. فدوة. هاني الجبتين قبل هنا جابني. خلي يوقع 1 2 روح 5، خلي يوقع عادي. بسيطة هاي، بس تثبت لك مجموعة حلوة حبيب قلبي حسون. تحياتي لك. اليوم ايش حد كان هنا كان. هاك شوف الثاني. هاي هاك شوف. هذا انه طيوري وباع منه شنو. هاي كلها قاعد تلعب. هذا انه طيور. هذا انه طبان وياهن. فعادي يا قلبي، قوي قلبك وذب حمر وعادي موضوع. طير وبراحتك والله. خوب انا هاي بصفق قاعد طير فرخات، شوفوهن هاي بصفق خوب. هاي فرخات دا طير. هذا واحد من اللي تشوفوه، هذا كان داخل وياهن. هذا بعد دا يحوم فوقهن. هذني فرخات. والجو حار اليوم، فاعذرهن لما طيارهن.
كلش حار اليوم، ماكو حتى هوا ماكو. خلينا على راحتي. تعال، ليش هالحومة هذي؟ تعال. هذا طلع من هنا وجه. هذا النيتشر شوف بعد ماكو وين. نسوي بيه مثل الباحة، صور بطيور جيراني. هذا هذا طبعا سوى. هذا طبعا هذا هذا عادي. لو وخر عنهن لان هلكن. قلتلكم اليوم هوا ماكو. يلا هنا حطنا. هسه مولكتن حطن. لا اله الا الله. شوف تحطه هناك. هذا وين كان؟ هذا اللي كان. والله خبلتني، لا التاني حاطات ولا طايرات. لا اله الا الله. ظلني حومه. اخيرا هاتن هالهولة. شوفوا حبايب قلبي شلون هالكانات. شوف هاي الصبح هاي الشمس هسه طلعت.
تعال حط. اقطع وارجع وياكم حبايب قلبي. وياكم حبايب قلبي، وهذني الفرخات اليوم نقصنا بس واحد حبايب قلبي، وهذني الفرخات الباقيات، وعادي الله شاهد ماكو. اصلا اني يعني من طيرة الفرخات انا قاسمهم بالنص، اصلا نص يروحن. الحمد لله هذني رجعن كاملات ما عدا بس نقص واحد اللي هو احبش صغير. بعده يعني صار له تقريبا 4 ايام ويا خواتر راحن الاثنين. هو التخريج سوى 3 بس هذا تأخر ما راح وياهن، ظل كم يوم هنا مسير يمي وراح. اليوم راح. ففدوة حبايب قلبي عادي. هاي الفرخات موجودات وان شاء الله عندنا وجبة راح نخرجها جديدة بعد، وكلها بسيطة. هاي ان شاء الله الموسم مسوينا مجموعة حلوة. وهذا الشاري باعه. هذا اللي مدمرني هذا، بس احبه. هو صح مدمرني ويتأخر بس احبه. هذا ما شاء الله. وهسه حبايب قلبي خلي اخذكم جولة قبل لا نطير الزواجل. نبدي بأول بسم الله. هذا واحد ابن سوريات قلت لكم عليه، شلته لان ذاك كبير ولا صغير فخليته ويا هذا الاحمر. هذني اول اثنين. وعندنا هذا واحد. حبايب اغلب البيض تخنق بيه الفراخ ما لحقت، نص انا طلعتهم بيدي ونص لا والله تخنقه. وهذا الشادي هذا من كبر الحمد لله بصحة جيدة. وعندنا نروح للحمر. نسيت طشيت. يا الله. عندنا هنا واحد، هذا ان شاء الله هذا واحد. هنا اثنين بس واحد لحقت هذا طلعته بيدي حبايب قلبي، والثاني لا تخنق. هنا عندنا هذا واحد همين الثاني ما طلع. عندنا هنا واحد هم الثاني ما طلع اختنق. وعندنا هذا همينه يعني على واحد حبايب قلبي، هاي طلعته بيدي همينه. وهذني حبايب كمرلي وطيرته بيضهن حرامات همينه نفس الشي تخنقن الافراخ من الحرارة يعني حبايب قلبي. لا تنسون الجو كارثة الجو. وهاي هنا بيض همين راح يفقسن ذني. وهذه هاي ام العملية هذه. همين جواها بيضاتها، هم واحدة شغالة واحدة لا. هاي خانة الشواذي هنا شوفوها، هاي الشواذي لاني بعد ما مخرجات هذا الشمامل. هنا خانة السواجل هسه همين نطيرهن. هنا عندنا حبايبي هذا واحد وهذا اخوه، همين كم يوم راح افطمها مثل ما قلت لكم. ظل بس هو يزقنا طيرته راحت. صحة جيدة الحمد لله. هنا ما عندنا التحاجيل جو ذني بيضا، ذني التحاجيل مهات. هذا التحاجيل كاتلني هذن مهاته. هاي الطيران بيضة. هنا عندنا الزواجل همين راح افطمهن بعد. هذا هو طلابه بيض هاي حبايب قلبي 32
بينات ماكو، ما شادات، مو ما شادات وانما من الحر صايرات مي. هذني راح افطمهن بناتي ان شاء الله. تبقى عندنا جوا، نروح الخانة جوا. يلا خلنا نفتح فلاش تصير واضحة. مش انزل ولك، انزل زي كتلتني. هذا واحد، هذاك اخو، هذا اخو، هذين اثنين. ان شاء الله مينا راح افطمهن. وهذا قلت لكم عليه ابن السوري هنا خاله، هذا اخوه، هذا. شوف الفرق بينه وبين، شوف ذاك وشوف هذا. فما يصير اخليه وياه، شلته قبل تلاحقته خليته ويا ذاك الاحمر، لان واحد طلع وواحد ماكو مات. عندنا بعد هذا الشاملي همينه جاهز ان شاء الله راح اطلع منه. عندنا هذني كوارين، هاي بيضا. عندنا يا الله هذني مفقسات اليوم. هذا اول فرق طالع ما شاء الله. وهذا اليوم همين نازل ان شاء الله للسوق. اريد اروح اجيب اكل الحين ولقاح، لان انا كل شهر قلت لكم حبايب قلبي كل شهر القح، كل القح كبير صغير. اليوم همين راح وبلكت اشوف طيرة الراجل هذا. وهسه حبايب قلبي راح اطلع الزواجل وارجع وياكم. ذهن طارة ما لحقت عليهن، خلص هذا من فوق وارجع لكم حبايب قلبي. رجعت وياكم حبايب قلبي. يا الله هم الجو يخبل ولا نسمة هوا. تمل سوا عافية. هذا النيجي لين هاي وصلة شوية. هذا النيجي يا بنار زواجل وهلكن. هلكن. كيف الفرخات اليوم؟ نزلن كل واحد حلقة شكبره. راهن وين بعد شمس.
وانا دا اصب مي هسه. فكيف ان نطول وياهم شوية ونخلينا على راحتهم بعد. شوف هذا الاثور يطب البرج. بعد هذا هو 7 سايد بريك. ولهنا حبايب قلبي وصلنا وياكم نهاية الفيديو. لا تنسونا باللايك والاشتراك وشيروا الفيديو لجماعتكم الجناية. حبايب قلبي تحياتي لكم، اخوكم احمد البابلي.